السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم ناعمة أشري. كنتمنى يا ربي نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو تكونوا بصحة جيدة وبأحسن الأحوال يا ربي آمين. واللي مريض يا ربي تشافيه وتعافيه، واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها ليه. على بركة الله غنقسم معكم هذه الوصفة، هذه غزالة بزاف، بما أننا بزاف منا كنعانيو من نزلة البرد. فهاد الوصفة دقة بطلة البنات، دقة بطلة. هاد الوصفة أنا فعاني من سنين وهي اللي معتمدة عندي، ما كتخطعنيش. مكونات بسيطة وموجودة في كل بيت. قبل ما نبداو الوصفة نصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما ننساوش نصليو على الرسول. على بركة الله ندوزو الوصفة. كان أول مكون عندي هو سكينجبير. بطبيعة الحال البنات سكينجبير غبرة، سكينجبير يابس. عافاك هو البنات، ما تشريوش سكينجبير مطحون. ملي تمشيو تشريو سكينجبير شروه من عند العطار باقي حبوب، يطحنوا قدام عينيكم باش هكا تكونوا عارفين وتكونوا مأمنين انكم شارين شي حاجه نقيه. كناخذ سكنجبير غبره، سكنجبير ناشف، معلقه ونص صغيره على كاس ديال الحليب. كاس ديال الحليب ديال كاس الحليب عادي بالنسبه للعبار. كاس الحليب ما يكونش كبير وما يكونش صغير. وغادي ندير عليه معلقه صغيره ونص ديال سكنجبير ناشف. بالنسبه للناس اللي ما كيقدوش بطبيعه الحال يشربوا الحليب، اللي عنده مشاكل، كاين اللي عنده مشاكل لاكتوز، كاين اللي عندهم بزاف، كاين اللي عنده حساسيه، كاين اللي ما كيقدش على الحليب، كاين اللي كيضروا الحليب. فانا كنقول لك تجنبي الحليب وديري كاس ديال الماء. كاس ديال الماء على معلقه صغيره ونص ديال السكنجبير الناشف، ماشي طري انما الناشف. الناشف تيكون مجهد على داك الطري. نحتاج معلقه صغيره، معلقه ونص صغيره ديال السكنجبير على كاس ديال الحليب. غزاله البنات هاد الوصفه هادي، غزاله غزاله غزاله. غادي نديها تغلي على نار مهيله، وفي نفس الوقت انا كنحرك، يعني ما غاديش نغفل عليها، حيت الا خليتها كتغلي هكا بوحديتها وغفلت عليها غادي يلصق لي السكنجبير لتحت وغادي تحرق. فلهذا غادي نبقى كنخليها فوق على نار مهيله ونبدا نحرك حتى تشد الغليه وعاد نطفي عليها. بالنسبه للسكنجبير الطري انا فقط وريته لكم البنات باش تعرفوا. كاين اللي ما كيعرفش شنو هو سكنجبير، اولا كاين ربما يكون بلغه ثانيه، فلهذا انا وريته لكم باش هكا تعرفوه. وبالنسبه للسكنجبير الطري انا كنفضل انكم يعني تستعملوا في وصفه ثانيه. وهاد الوصفه هذه كتحتاج السكنجبير غبره، كتكون مجهده شي شويه قاصحه. واني راه البنات ملي كتشربوا راه الرحمه ديال سيدي ربي كتنزل معكم هذيك الحروريه ديال السكنجبير. راه دقه بطله. هاد الوصفه البنات كتبغي انكم تشربوها بالليل، يعني ماشي بالنهار، لان كتشربيها وكتغطاي وكتناسي فكتعرقي داك تخرج منك كاع داك البرد اللي كاين عندك، كاع ديك الكحه اللي فيك، كاع الحلق ديالك تيرجع طبيعي، ما كتبقاش فيك الكحه. غير جربيها. فقط المراه الحامل كنصحش انك اختي ما تشربيش هاد الوصفه هادي، راه سكنجبير سخون عليك. تفاديه تماما هاد الوصفه هادي، تفادي سكنجبير بصفه عامه. يعني سكنجبير راه سخون للمراه الحامل. يعني انا كنقول هاد الوصفه هادي للناس العاديين اللي ما كيعانيو من حتى شي مرض، فقط اللي عندهم الكحه، عندهم نزله البرد قاصحه، عندهم كحه مجهده ما كتبغيش تحيد ليهم، ما كتخليوش تنعس. لان انا عارفه انا راه تجيني الكحه، انا تجيني النزله ديال البرد مجهده. واني لله الحمد مع هاد الوصفه هادي، الحمد لله الحمد لله دغيا ما كتعطلش. يعني داك الكحه الناشفه وديك الكحه اللي كطول مع هاد الوصفه هادي دقه بطله. باش نحصلوا على واحد النتيجه سريعه مع هاد الوصفه هادي كنحسوا براسنا ضربنا البرد، كنحسوا براسنا راه ماشي هي هذيك. ما نتسناوش نقولوا لا لا غادي نتسنى واحد اليومين 3 ايام حتى تشد فيك مزيان. لا، كتحسي براسك بديتي فيك البرد ولا فيك المنزله، تم غلي لك واحد الكويس ديال الحليب مع معلقه صغيره ونص، معلقه صغيره ونص ديال السكنجبير، وشربيها وناسي. بالحق هاد الوصفه هادي كتبغي انك ديريها بالليل وتشربيها وتناسي. راه الرحمه ديال سيدي ربي كتنزل عليك، يعني كتعرق، كيخرج منك واحد العرق ما نقول لكمش البنات. والله الا غزاله بزاف. الوصفه هذه معتمدها عندي من سنين من سنين وانا كنستعملها. وهي سخونه البنات، وهي سخونه كنحيدوها من الفوق البوطه وكنصفيوها، ما نخليوهاش تتبرد لان خاصنا نشربوها سخونه. بالنسبه للناس اللي كيقدوا يشربوها هكا كان احسن. بالنسبه للناس اللي ما يقدوش يصبروا على ديك الحروريه فممكن ان هنايا نضيفوا معلقه صغيره ديال العسل. انا شخصيا كنفضل انها تشرب هكا، يعني بدون سكر بدون عسل او اي شيء ثاني او اي اضافات. بالحق كاينين شي ناس اللي ما كيقدوش يصبروا على ديك القصوحيه ديالها. فانا كنقول لكم ضيفوا واحد المعلقه صغيره ديال العسل الحر، احسن شيء معلقه ديال العسل معاها، ونخلطوه مزيان. ديك الساعه صافي نمشيو للمنطه ديالنا.
آخر حاجة نديروها، يعني ما نشربوش هذا ونوضو نقولوا نمشيو ناكلو ولا نمشيو نتفرجوا ولا لأ، آخر حاجة نديروها ونشربوها زعما آخر حاجة نشربوه ونمشيو للمنطقة ديالنا، ما نخرجوش من المنطقة ديالنا حتى يعطيك المفعول. غادي تحسي براسك كتعرقي، كتحسي بصدرك يعني سخون عليك، ملي كتشربي تتحسي بالصدر ديالك فيه واحد الحرورية ما نقولكش، عاد تيكون مجهد. عافاكم البنات اللي عندهم حساسية مسكين جبير، واخا اختي تكون فيك الكحة كما كانت ما تشربيهش، يعني اللي عنده الحساسية يعني المرأة الحامل، انا كنصحكم اخوتي تبعدوا على هاد الوصفة هادي لان مسكين جبير سخون بزاف. انا هاد الوصفه هادي كنقولها للناس اللي عاديين ما عندهم ما تيعانيو من حتى شي مرض، ما تيعانيو حتى شي حاجه، فقط عندهم نزله ديال البرد اللي هي كتكون مجهده شي شويه. كنعرفوا ان الكحه كتكون شويه كطول، كتكون ديك الكحه الناشفه، كتكون ديك الكحه الغليظه اللي كتضر في الصدر. والله البنات الا بهاد الوصفه هادي بهاد الوصفه الرحمه ديال ربي بالنسبه نداوموا على هاد الوصفه هادي كنصح بها 3 ايام الاولى، يعني ملي يشد فيك البرد دومي عليها 3 ايام وغادي تحسي انك صافي الحمد لله ما بقاتش فيك، غير كتحسي بداك البرد بداك كتشربيها صافي ما داك البرد بحال اللي كيمشي ما كيكون كاع فيك، ولا كتكوني مريضه ولا حتى شي حاجه كيعطيك القوه، كينقي لك الصدر ديالك، كينقي البرغم ديالك، ما تيبقاش فيك ديك الكحه ولا ديك الكحه الغليظه ولا ما تيبقاش فيك حتى شي حاجه من داك الشيء. رحمة الله، شكروني على هاد الوصفه هادي، ملي تجربوها رجعوا عندي في التعاليق وقولوها لي هاد الوصفه هادي انا معروفه عندي من زمان وانا كنستعملها، فقلت علاش لي ما نقسمهاش معاكم. ان بزاف اللي شفتهم كيعانيو من هاد النزله ديال البرد، بزاف البنات بزاف ديال السيدات عندهم مشاكل مع هاد النزله ديال البرد، وخصوصا انها كطول وكتعذب هذيك الكحه اللي ما كتبغيش تحيد، وخصوصا ديك الكحه الناشفه وديك الكحه الغليظه. والله البنات الا بهاد الوصفه هادي الرحمه ديال سيدي ربي، الرحمة ديال صدر ربي، الدعوات الخير فقط كنتمنى انكم تدعوا لي فقط بالدعوات ديال الخير ان ربي شافيني، وهذا هو الدواء ديالي انايا، غير دعيو معايا دعوات الخير فقط. بالنسبة للوليدات الصغار فأنا هنا كنقول لكم ممكن أنكم تعطيوها فقط معلقة صغيرة حتى لجوج ديال المعالقات. الوليدات اللي شوية كبار، يعني ماشي دوك الوليدات اللي عندهم عام ولا عام ونص ولا لا، الوليدات اللي فوق 4 سنين الفوق ممكن أنهم نعطيهم واحد المعلقة لا بأس، كتنزل هذيك الحرورية كتنزل مع الصدر فراها كتدفي. وهاد الوصفة البنات كنقول لكم يعني ضروري أنكم تطبقوها، هادشي اللي كنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، طبقوا هادشي اللي كنقول لكم أنكم ضروري أنكم تشربوها وتغطاو بالمنطا مزيان باش تعرقوا، لان الا ما عرقتوش راه بحال اللي ما درتو والو. ضروري ملي تشربوا هاد الوصفه هادي سيروا تغطاو وعرقوا، فهاديك العرق كيخرج منك اختي، هذاك البرد كيخرج منك، هذاك السم تيخرج منك، هذيك الكحه كتحسي براسك ثاني يوم كتحسي براسك خفيفه. الا شربتيها وجلستي كدوري راه بحال اللي ما درتي حتى شي حاجه. ضروري هذه هي النصيحه اللي نقول لكم، ضروري انكم ملي تشربوها تغطاو باش تعرقوا.